بارك الله. ارجع للدكتوره ريهام، سؤالي لحضرتك، ايه هي الجهود اللي بتقدمها الدوله للحفاظ على ان ما تحصلش ظاهره اكبر من اللي احنا فيها في زواج القاصرات؟ خلينا نقول انه زواج القاصرات ده كارثه بكل ما تاتي الكلمه من معاني. معاني. احنا شفنا نماذج، يعني احنا شفنا نماذج معانا. الحقيقه زي ما قال العلامه دكتورنا احمد كريمه، الموضوع مش بس انه بلوغ جسدي، لا، الموضوع بلوغ نفسي وعقلي ومعنوي. بمعنى انه البنات اللي بتبلغ عند سن 9 أو 10 سنين دي طفله، قانونا هي طفله، انسانيا هي طفله، اجتماعيا هي طفله. صحيح. لما يجي بقى كان وما زال موجود في بعض الاماكن انه لو البنت زي ما بنقول كده بالبلدي فايره شويه ويجي لها عريس مناسب فابتدي اجوزها. بس هم بيربطوها اكتر يا دكتور بالعادات والتقاليد. ما هو عاداتنا كده وتقاليدنا كده. بصي حضرتك، العادات والتقاليد دي موروثات قديمه ما انزل الله بها من سلطان. احسنت. وهي مخالفه تماما للشريعه وللطبيعه الانسانيه. اولا تعالي نبص كده اجتماعيا، طفله عندها 9 ولا 10 ولا 12 ولا 14 سنه، لما تقولي لي اجوز طفله في بيت هتدخل في اسره جديده، ايه تفتكري ايه المعلومات او ال اي حاجه عندها؟ عايزه إيه تلعب في الشارع لسه بالظبط. ايه اللي عندها علشان تقيم بيها اسره، عشان تعمل بيها بيت؟ وبعدين انت بتزودي مسؤوليتها. طفله بتحطي عليها مسؤوليات سيده، يعني مطالبه بالاهتمام بالزوج، مطالبه بالاهتمام بالبيت، كمان انت بتحرميها من حقوقها اللي ربنا سبحانه وتعالى اداها لها. ربنا سبحانه وتعالى اداها حق انها تكون طفله، وربنا سبحانه وتعالى اداها حق الاختيار، ان انا اختار شريك حياتي. تفتكري الطفله اللي عندها 12 ولا 14 سنه ايه الخبرات اللي عندها علشان تختار شريك حياتها؟ وبالتالي هي مش هتقدر تختار صح. طبعا. فدي اول حرمان من حق طبيعي ربنا سبحانه وتعالى اداهولها. طيب حضرتك باي حق بتبتدي تحطي عليها اعباء انها تبقى مسؤوله عن بيت تنظيف واكل وشرب، اذا كانت هي لسه خرجتيها من المدرسه ما اتعلمتش؟ لا، واطفال هي مسؤوله ان هي تربي اطفال تربيه صح. كارثه الاطفال دي هتؤدي بينا الى كوارث حضرتك بالزبط. مش متخيله هي واصله لغايه فين. طيب خلينا بقى ممكن تدينا نموذج لبعض الكوارث اللي بتحصل؟ اقول لحضرتك، في مكان في قريه ما في صعيد مصر، اسره عندهم بنت عندها 14 سنه تزوجت من شاب عنده 21 سنه، ولان هي اقل من 18 سنه فابتدوا يكتبوا عرفي زي النموذج اللي معانا النهارده بالظبط. الاب والعرفي ده بين الاسرتين والناس عارفين، وعملت بيت والبنت الصغيره بقت حامل بالظبط، والزوج توفى. توفى. دخلنا في قضيه نسب. بصي حضرتك، لا ده احنا دخلنا في الموضوع اكبر من كده كمان. اولا حضرتك هتثبتي نسب الطفل ده ازاي؟ مش هتقدري تثبتي عقد الزواج غير لما تبلغ 18 سنه طبعا. وبالتالي الطفل ده هيعيش 3 سنين من غير شهاده ميلاد، ملوش اي حاجه. لما يجي يدخل المدرسه هيبقى متاخر. طيب ماذا لو، ودي حصلت بالفعل، انكر اهل الزوج المتوفي نسب الطفل؟ يحصل طبعا. ليه؟ عشان الميراث، علشان اي اسباب تانية، علشان ما يتكفلوش بنفقته. فالام بتضطر انها تكتب الطفل باسم ابوها او اخوها. دخلنا في اختلاط انساب، وده مخالف للشريعه. ده مخالف للشريعه. ادعوهم لابائهم. طيب والا هيبقى ولد زنا. فشفتي حضرتك كم المشاكل الاجتماعيه والقانونيه والانسانيه اللي ترتب على غلطه بان انا جوزت البنت قبل ميعادها. طيب كمان ايه؟ الطفل الصغير اللي اتولد لطفله، هو مين اللي هيربيه؟ الطفله هي اللي هتربيه؟ مش هتعرف ابدا. ولو افترضت انها هتربيه، طيب هل هيبقى عنده شهاده ميلاد عشان اقدر اديله التطعيمات اللي وزاره الصحه بتطعمها؟ هو ملوش وجود اصلا في القانون المصري طبعا. ولا في الدوله المصريه طبعا. طيب هل هيبقى من حقه ان هو يخش المدرسه لما يبقى عنده 6 سنين؟ لا حضرتك، ده هيخش المدرسه لما يبقى عنده 9 أو 10 سنين، متخلف عن اقرانه. طيب الفتره دي الطفل الصغير ده بيتربى على ايه؟ بالظبط.
ايه كم المشاكل النفسيه لما يخش ويلاقي نفسه وسط المدرسه ووسط اصحابه في فرق كبير في السن طبعا. في السن. طب الطفل ده هيقول لنفسه ايه؟ هو انا ابن حرام؟ ولا انا ظروفي ايه؟ ولا اهلي دول متخلفين فما كانوش عارفين قيمه التعليم؟ ما هو مش مدرك الخطا اللي حصل في الاول. لا، واستحاله طفله تعرف تربي طفل، استحاله. بالظبط. هو هي ما عندهاش الخبره الكافيه ان هي لا يعطيه بالظبط. وبعدين خدي بالك من حاجه. طيب افرض الاب ما ماتش، الطفله دي ما بتقدرش تتحمل المسؤوليه فبينتج الطلاق. فسالنا الاب هو انت ليه جوزتها بدري؟ قال لك ما اصلا انا مش قادر على مصاريفها. قلت له هو انت ما كنتش قادر على مصاريف واحده، بس لما ترجع لك متطلقه ومعاها عيال انت ملزم بيها، فبقيت مطالب بنفقتها ونفقه الاولاد، يبقى انت ما شلتش من عن نفسك عبء مادي. لا، والكارثه الاكبر يا دكتور زي النموذج اللي كان معانا، جوزها تاني زواج قاصرات تاني. يعني هو ما اتعصش من الزواج لا ما اتعصش للاسف من الجوازه الاولانيه. قلتي في البدايه ايه؟ قلتي اصلها موروثات خاطئه. وهنا بقى يجي دور او اجابه سؤال حضرتك، ايه دور الدوله في هذه المصائب؟ هي مصايب، يعني كم كبير، مش مصيبه واحده بان انا جوزت بنت اقل من السن، لا بصي حضرتك ترتب عليها كم كبير من المشكلات الدينيه والقانونيه والاجتماعيه والنفسيه. طيب دور الدوله، الحقيقه القياده السياسيه بعد تولي سياده الرئيس عبد الفتاح السيسي انتبهت لكم الكوارث اللي بيتأتى من وراء زواج القاصرات، فابتدى يبقى فيه تشديد للعقوبة. طيب أنا هشدد العقوبة على مين؟ تفتكري حضرتك الطفلة الصغيرة دي ممكن على تروح الأب والأم طبعا هتروح تأثر